السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مرجعك في التشريع المدرسي. إن أخلاق الإنسان، إن حكمه على الأخلاق يتبدلان حينما يتبدل وضعه الاجتماعي. وبهذه الحكمة نستهل موضوعنا للعرض السادس لقناتنا، ألا وهو ملف الخدمات الاجتماعية، أين نتطرق للنقاط التالية. قسمنا عرض ملف خدمات الاجتماعية إلى أجزاء، وفي الجزء الأول نتطرق إلى النقطة الأولى التعريف بالخدمات الاجتماعية، النقطة الثانية أهداف لجنة الخدمات الاجتماعية، النقطة الثالثة كيفية تمويل الخدمات الاجتماعية، النقطة الرابعة من ينتفع من الخدمات الاجتماعية. وفي الجزء الثاني سنتطرق إلى الضوابط العامة للخدمات الاجتماعية، والنقطة الثانية من الجزء الثاني استمارة ووثائق الخدمات الاجتماعية. وفي الجزء الثالث نتطرق إلى كيفية انتخاب لجان الخدمات الاجتماعية والقوانين المتحكمة في الانتخابات. والنقطة الأخيرة متفرقات ونصائح قانونية. التعريف بالخدمات الاجتماعية الخاصة بقطاع التربية. بموجب القرار الوزاري رقم 94/158 المؤرخ في 24/8/1994، تم إنشاء الخدمات الاجتماعية في قطاع التربية التي تسيرها لجنة وطنية ولجان ولائية. اللجنة الوطنية يكون مقرها الجزائر العاصمة، وتتكون من 9 أعضاء دائمين و3 إضافيين، كلهم منتخبين من طرف عمال وموظفي التربية لمدة 3 سنوات قابلة للتجديد، علما بأن هذه اللجنة تعتمد من طرف السيد وزير التربية. اللجنة الولائية تنشأ على مستوى كل ولاية حسب أهمية وعدد العمال، إذن يتكون عدد أعضائها من 5 إلى 9 أعضاء دائمين، ومن 2 إلى 3 أعضاء قابلين للتجديد، كما أن اعتمادها يكون من طرف والي الولاية. أهداف لجنة الخدمات الاجتماعية. تعمل لجنة الخدمات الاجتماعية إلى تحقيق الأهداف المحددة في القرار الوزاري المذكور أعلاه، كما تشرف على تسيير المداخيل وإبرام العقود والاستثمارات. تحصي اللجنة الوطنية برنامجا سنويا بالاحتياجات الضرورية في مجال الخدمات الاجتماعية، وتعد جدول لأولويات نشاطاتها تماشيا مع الوسائل المتوفرة والإنجازات اللازمة. تعد اللجنة الوطنية ميزانية التسيير وتصادق عليها بالأغلبية الموصوفة 50%، كما تعد حصيلة النشاطات الاجتماعية في تقرير تقييمي. تتابع وتراقب وتقيم اللجنة الوطنية تنفيذ البرنامج عن طريق هياكل التسيير، وتوزع الاعتمادات المالية على اللجان الولائية. انتفاع من الخدمات الاجتماعية، معناها من ينتفع من الخدمات الاجتماعية. ينتفع من الخدمات الاجتماعية التي يوفرها قطاع التربية الوطنية عمال ومتقاعدي وزارة التربية الوطنية، بالإضافة إلى الأسر التي يتكفلون بها، علما بأن هذه الاستفادة تستمر حتى بعد وفاة العامل أو المتقاعد، وتكون حسب ضوابط سنوية متجددة وغير ثابتة تضبطها اللجنة الوطنية للخدمات الاجتماعية، ملخصة فيما يلي. النقطة الأولى المساعدات الاجتماعية. النقطة الثانية دور الأمومة والرياض الأطفال. النقطة الثالثة الخدمات الصحية. النقطة الرابعة الرياضة والجماعية. النقطة الموالية النشاطات الثقافية. النقطة الموالية التسلية، جولات، مراكز الاستجمام، مراكز الاصطياف، مراكز الاستراحة العائلية. النقطة الموالية المبادلات الوطنية والدولية. النقطة ما قبل الأخيرة التعاونيات الاستهلاكية. والنقطة الأخيرة التعاونيات العقارية.
الآن كيفية تمويل الخدمات الاجتماعية. من يمول الخدمات الاجتماعية؟ بناء على ما ورد في المرسوم رقم 82 179 المؤرخ في 15/5/1982، فإن تمويل الخدمات الاجتماعية يتم على النحو التالي. المادة 6: تتكفل الهيئة المستخدمة أي وزارة التربية بالمنشآت الأساسية اللازمة لإنشاء الخدمات الاجتماعية وتطويرها والتجهيز ذلك وتجديده. المادة 8: تمول الهيئة المستخدمة صندوق الخدمات الاجتماعية التابع لها بمساهمة سنوية تحسب على أساس نسبة 3% من كتلة الأجور الخام، بما في ذلك العلاوات والتعويضات على اختلاف أنواعها اعتمادا على حسابات السنة المنصرمة. هذه المادة تتممها المادة 3 من المرسوم التنفيذي رقم 94/186 الصادر في 6/7/1994، المتمم للمرسوم 82/179، حيث جاءت كالتالي: تخصص نسبة 3% المقررة في الفقرة أعلاه حسب ما يأتي. نسبة 2% لإنجاز الأعمال المقررة في المادة 3 الفقرة الأولى الخدمات الاجتماعية. نسبة 0.5% بعنوان المساهمة في الصندوق الوطني للخدمات الاجتماعية في ترقية السكن الاجتماعي للأجراء، الصندوق الوطني لمعادلة الخدمات الاجتماعية المعروف ب أفانبوز. نسبة 0.5% بعنوان المساهمة في تمويل نظام التقاعد، الصندوق الوطني للتقاعد، يدفع المستخدم مباشرة حصة 0.5% المقررة في المقطع الثالث أعلاه للهيئة المكلفة بالتقاعد المسبق حسب الكيفيات السارية في مجال الضمان الاجتماعي. هذه النسبة ألغيت بقرار من رئيس الجمهورية، وأضيفت للنسبة 0.5 السابقة لتدعيم الصندوق الوطني للخدمات الاجتماعية أفانبوز، لتصبح نسبة المساهمة في ترقية السكن الاجتماعي للأجراء هو 1%. ملاحظة هامة: هناك بعض يقولون أن الخدمات هي قطاعات من رواتب الموظفين، وهذا خطأ. باختصار، أموال الخدمات الاجتماعية هي في الحقيقة من أموال الدولة منحتها عن رضا على شكل مساعدة لعمال من أجل تحسين بعض أوضاعهم المعيشية، لا أكثر ولا أقل. للأمانة، المعلومات التي ذكرتها في السابق أخذت من درس حول الخدمات الاجتماعية لمديرية التربية الأولية الإليزي من إعداد الأستاذ بلام ياسين. في الجزء الثاني من العرض سنتطرق بالتفصيل لضوابط الخدمات الاجتماعية، حيث نشرح جميع المنح، المساعدات، التعاونيات، النشاطات، الرحلات السياحية، السلفات، والخدمات الأخرى التي تستطيع الاستفادة منها من الخدمات الاجتماعية. ونتطرق أيضا إلى شروط الاستفادة وكيفية الاستفادة منها، والقوانين التي تتحكم في كل نوع منها. فانتظرونا في العرض القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجاء منكم الضغط على أبوني، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والإعجاب بالصفحة.